حسام ازيك بقى؟ الامتحانات قربت ها؟ حاضر يا حبيبي هذاكر وخلي كمان منال تذاكر، عايزينها سنة سعيدة علينا كلنا. سنة سعيدة؟ طب ازاي؟ ولا يوم سعادة بعدك يا رياض. بخف الدم كده، عايزك تفرفش ماما لحسن سيدها بتاعي. منين هتيجي الفرفشة؟ ده انت خدت فرحتنا كلها، كنت كل شيء بالنسبة لي، أبويا وأخويا وصاحبي، كل حاجة ليا في الدنيا دي. خد بالك من نبيلة، خايف لا تتعب وأنا مسافر، أنت عارف ميعاد ولادتها. ما تخافش يا رياض، ما تخافش يا حبيبي، مراتك وولادك في عينيا الاتنين. أدري كنت عاوز تعودني على شيل الهم، بس ملحقتش. بس ما تخافش، طول ما أنا عايش هتفضل أنت كمان عايش على الأقل جوايا. لو شفت بابا سلم يعني. بابا هتفضل مستسلم الحزن كده يا يوسف؟ دي إرادة ربنا، أنت راجل مؤمن. أجيب لك لقمة تاكلها. عشان خاطري. ده من ساعتها ما دقتش حاجة. أنا مش هقدر أسيبك وأنت في الحالة دي. لا إله إلا الله. استعين بالله يا يوسف، هو قادر يصبرك على اللي انت فيه. هشوف مين. حسام مساء الخير. اهلا يا حسام، اتفضل. بابا موجود؟ ايوه موجود يا حبيبي، اتفضل. اهلا يا حبيبي. بابا ازيك، عامل ايه دلوقتي؟ الحمد لله يا بابا. حضرتك عامل ايه؟ الحمد لله على كل حال. تعال اقعد. طمني عنك. محتاج لك، محتاج لك قوي يا بابا. طيب انا هروح اعمل لكم حاجه تشربوها. تعالي يا ابني،
امتحاناتك قربت مش كده؟ بعد شهر ونص ان شاء الله. مستعد لها كويس؟ مستعد لها كويس. انا هذاكر كويس قوي. لازم انجح. واجيب تقدير كمان. عشان خاطر رياض. عشان خاطر ما يزعلش مني. ده كان آخر طلب طلبه مني. قال لي لازم يا حسام تذاكر وتنجح. بابا. بابا. أيوه حبيبي. رياض بيسلم عليك. بتقول إيه يا حسام؟ آخر مرة وقفني على السلم قال لي يا حسام لو شفت بابا سلمني عليه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الست أم رياض موجودة؟ موجودة. يعني هتروح فين؟ حضرتك مين؟ دي أمي يا خالة. أنا أيمن، مش فاكراني؟ يا حبيبي يا حبيبي، ازيك يا حبيبي؟ يا من ريحة الحبايب يا حبيبي الغالي. أهلا وسهلا، اتفضلوا اتفضلوا. ازيك يا دنايا؟ إلهي يصبر قلبكم، الله يرحمه ويحسن إليه. هي دي تسرعي مش موجودة ولا إيه؟ موجودة يا دنايا. يا ست سرايا، ست سرايا. نعم. أيمن، أهلا يا حبيبي، تعال تعال يا ريحتي الغالي، تعال. شفت اللي حصل لبابا رياض؟ ربنا يصبر قلبك ويبرد نارك. البقية في حياتك يا أختي. إلهي ما يبقى في حياتي بقية بعدي. يوهو، ليه كده بس؟ الله أكبر، الشر برا وبعيد. يا أختي ربنا يخليكي ويديك الصحة عشان خاطر ولادك وولاده. انا كان نفسي اشوفه قوي، بقالي اسبوعين ما شفتوش. هو كان نفسه يشوفك كمان. الف رحمه ونور تنزل عليه. ايمن، ابقى روح وتعالى عليا يا حبيبي، اوعى تنساني انا بدل بابا رياض. مش هسيبك، هجيلك على طول. شاطر يا حبيبي، وانا اي حاجه انت عاوزها عينيا الاثنين. ان شاء الله تطلب عينيا كده هطلعها واديها لك. تسلم عينيك يا ست الكل. كفايه بقى كفايه، انت بتهلكي نفسك كده. تعالي لو النبي يا فاطمه، سيبيه ده من ريحه الغالي، سيبيه في حضني شويه.